سورة الإسراء. ويتخذ غيب حلالي سؤن نراو وضم الهمز والمد عولا سما ويلقاه يضم مشددا كفى يبلغن امدده واكسر شمردلا وعن كلهم شدد وفاء في كلها بفتح دنا كفءا ونو على اعتلا وبالفتح والتحريك خطأ مصوب وحركه المكي ومد وجملا وخاطب في يسرف شهود وضمنا بحرفيه بالقسطاس كسر شاذ على وسيئة في همزه ضم وهائه وذكر ولا تنوين ذكرا مكملا وخفف مع الفرقان واضمم ليذكروا شفاء وفي الفرقان يذكر فصلا وفي مريم بالعكس حق شفاؤه يقولون عن دار وفي الثاني نزلا سما كفله أنث يسبح عن حيما شفا واكسر إسكان رجلك عملا ويخسف حق نونه ويعيدكم فيغرقكم واثنان يرسلا خلافك فافتح مع سكون وقصره سما صفنا أخر معا همزه ملا تفجر في الأولى كتقتل ثابت وعم ندى كسفا بتحريكه ولا وفي سبأ حفص مع الشعراء قل وفي الروم سكن ليس بالخلف مشكلا وقل قالوا لك كيف دار وضمتا علمت رضا والياء في ربي ينجلا